السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم لاباس؟ احوالكم طيبة؟ نتمنىكم ان شاء الله خواتاتي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. نبداو ديما على الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كي دايرين الغزالات ديالي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ وليداتكم، صحيحه ديالكم؟ ايوا نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتكتبوا لي في التعاليق ديالكم الزوينة وكتشجعوني. الله يحفظكم ليا والله يرحم لكم الوالدين حبيباتي، الله يسهل عليكم. اي بنت هكذا كتشوف الفيديو ديالي كنقول لك حبيبه ديالي الله يسهل عليكم كاملين البنات، الله يسهل عليكم والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا والله يخليكم تاج فوق الراس ديالي والله يسهل على خواتاتي كاملات. واللي كتشاهد هذا الفيديو هذا، المهم اختي فيديو جديد معاك ونهار جديد كيف العادة، واخا راني كنمونطي معاكم معطلة كنت غنخلي هذا الفيديو حتى لغدا ان شاء الله مع جا راجلي هكا شوية بكري والبنات وما ساليتش هكذا باش نمونطي معاكم الفيديو. ايوا صافي البنات، يلاه بديت غادي نمونطي جا الزوج الكريم. ايوا هادشي اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله غير تشوفوه ليا وهكذا وتشجعوني وديروا ليا ليه مشاهده كاملة غزالات ديالي، الله يحفظكم ليا. المهم غزالات ديالي بديت معكم هنا اختي من الروينه ديال البيت النعاس. بديت لكم اختي من هاد الحوايج، قلت لباباهم والله الا لقيتو ليا هنايا، عرفتو منها صورت معكم فاش كنت جمعت، ما نكذبش عليكم نقول لكم راني طويتهم، والله ما طويتهم البنات، انا راه اللي كاينه كنقولها، نقول لكم راه طويتها ولا صبنت صابون اخر، باقي اختي صابون اخر كيتسناني مجموع ليا يا اختي. ايوا هنا بقيت كنصبن وكنحط، كنت صورت معكم البنات الفيديو ديك المرة فاش جمعت معكم بيت النعاس وقلت لكم راه غادي نسالي ان شاء الله ونطويها، ساعة ما طويتهاش كان جاي يمكن راجلي بكري عاوتاني، راكم عارفين وجدت كاسكروط خصك تجلسي حداه خصك، وانا باغا نجمع بيت النعاس باغا ندير له واحد التخميله هكا خفيفة، نحيد هاد ال couvre-lit هذا، المهم باغا ندور به، فهمتوا البنات؟ ايوا هذاك الشيء اللي كاين صافي، بقيت كنقول غدا غنطويهم بعد غدا غنطويهم. المهم اللي كاين اختي قلتها لكم والله ما كنخبيش عليكم. المهم ما طويتهمش اختي، بقيت اختي صبنت جوج تصبينات من موراهم. المهم انا البنات راه كنعكز على الحوايج، على هادو التصبين كنعكز بصراحة. بعض المرات اللي تحطات ليا كنطويها، وبعض المرات كنقول اليوم نطويهم غدا نطويهم، صافي كنكون انا مع يوميا كنصبن. الا غبرت اختي ما صبنتش غير شي، يعني مثلا الا ما صبنتش البنات نصبنش غير شي نهار وصافي. هنا راه كنطوي لقيتها موسخه اختي كنشقلبها ليه. المهم مع هنايا مع كيتخلطوا ليا الحوايج هكذا ماشي موسخين، ولكن غير كنشم فيهم هكا، يعني كيبانوا ليا هكا شوية مكرفسين، صافي كنرمي، صافي ما عندهم ما يداروا في الماريو. ايوا هادشي اللي كاين كي قلت لكم البنات صافي. صافي البنات كي قلت لكم، الا غبرت هكذا شي نهار هكذا الا ما صبنتش، والله الا دابا النيت راه مجموعة ليا، غنقول لكم شي 3 تصبينات هكذا ان شاء الله غادي نصبنهم غدا ان شاء الله يا ربي الا كتاب. ايوا صافي المهم طويت هنايا، راه طويت معاكم، كنت حاطه اختي الكاميرا جالسة كنصور وكملت اختي الشبكة الاولى، وكان كيقول لي عقلي نوضي طلي على الفيديو، نوضي طلي على التليفون شوفيه واش ياك ما محبوس ولا شي حاجة. ايوا بقيت اختي كنطوي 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 حتى لقيت بانني طويت حتى كملت معاكم يعني الشبكة الاولى. من التليفون كنلقاه سكت، يعني ساكت، يعني الفيديو فين يعني فين تحبس فين كنت باقا كنطوي معاكم. اما انا راه ساليت الشبكة معاكم وهزيتها وجمعت فيها دوك الحوايج موسخين. ايوا ملي مشى اختي كنطل كنلقى التليفون عمار ليا، عاد شديتو هنايا اختي خويتو البنات، خويتو هكذا وحيدت منه الفيديو شي فيديوهات هكذا. ايوا صافي عاد دابا ولا كيتعكس ليا البنات، والله الا مشكلة وما عرفتش منين نمسحو، والله ما الا مشات تفلاشه ليا غادي تفلاشه ليا كامل البنات، والله ما عرفت شنو غادي ندير. ايوا نشوفوا ان شاء الله، نشوف ما عرفتش البنات شنو غادي ندير، والله الا بدا كيعمر ليا التليفون. صافي يعني جوج فيديوهات ولا ما خصنيش نكمل حتى داك النهار، ما خصنيش نكمل فيه التصوير. اي والله يسهل علينا ان شاء الله بشي تليفون يا ربي يكون زوين يا اختي ونعرفوا ليه. هذا راه ما عرفتش ليش هذا عندي الايفون البنات، ما عرفتش منين نمسحو، مازال مني كان عندي داك الهواوي وداكشي كندخل واحد الملف وكنمسح. صافي الغزالات ديالي، قطعت معكم مع راجلي، عيط لبنته، عيط لبنتي يا اختي، عيط لبنته، عيط لبنتي. ايوا كي قلت لكم راني هربت اختي للصاله باش نمونطي، راه ما كنقدرش هكذا نمونطي يعني حدات ما في بيت النعاس ولا شي حاجة. المهم هربت هنا للصاله باش ان شاء الله نحط معكم الفيديو. بقى فيا الحال، كنت قلت غنخليه حتى الغدا ان شاء الله ونمونطيه، ولكن قلت ماشي مشكل واخا غادي نلوحو شوية معطلة. دابا والله الا 9 دابا كنمونطي معكم البنات، يلا غنحطو يتشارجا. ما سخيتش بكم واخا اختي، واخا المشاهدة قليله واللايكات قلالين، والله اختي ما سخيتش بكم. والفيديو عندي يعني مصور وواجد، ويعني الله بديت كان يلا مشيت لبيت النعاس غنمونطي وهو يجي راجلي. ايوا صافي البنات، وبقيت جالسة حطيت الكاسكروط وبقيت جالسة شحال وانا نقول نوض مشيت انا نحط الفيديو واخا غنحطو معطل. ايوا المهم عندي المتتبعات ديالي كيتسناوني، كيتسناو الفيديوهات ديالي، وكنشكركم وكنقول لكم الا وصلتوا هنا اختي ديروا لختكم واحد ال like وشجعوني وهكذا، وراه كتشجعوني، وان شاء الله تزيد هكذا للقدام القناة، ان شاء الله تزيد للقدام يا ربي، علاش لا، بدعواتكم البنات معايا، الله يسهل عليكم. وكيف كنقول لكم اختي الحبيبة ديالي، لو وصلتي هنا شجعيني بواحد ال like، الله يجازيك بالخير، غير شجعيني به باش انا هكا نتشجع اختي ونرجع ان شاء الله يعني بواحد الطاقة زوينة. واخا والله البنات كيطلع لي الدم هكا ملي كتشوفي اللايكات قلالين والمشاهدة شوية قليله كيطلع لك اختي الدم، ولكن كتقولي كل فيديو الزهر ديالو وصافي. ايوا المهم الغزالة ديالي، الله يحفظكم ليا والله يرحم لكم الوالدين، وشكرا لكم، والله يعطيكم اخواتاتي قصر في الجنة كاملة. اي بنت كتعاون معايا وكتحط ليا ديك البصيمه، والله اختي الا كنقول لك شكرا ليك، والله يجازيك بالخير، والله يعطيك اختي قصر في الجنة. اي بنت كتعاونني وكتحط ليا ديك البصيمه كنقول لك اختي الله يعطيك قصر في الجنة، الله يسهل عليك يا ربي. وتحية للبنات الجزائر، تحية للبنات تونس، تحية للناس المصر، تحية للناس الجالية المغربية ديالنا، الدول العربية، البنات اللي في المغرب هنايا من طنجه اختي حتى للقويره، تحية ليكم. تحية واحد الاخت كانت خلات لي commentaire قالت لي انا من هنا من الداخلة، مرحبا بك حبيبه ديالي، نورتيني، ما بقيتش عقلت على ال compte ديالك، نورتيني اختي. قالت لي انا راني من الداخلة، كنقول لك حبيبه ديالي مرحبا بك حبيبتي والف مرحبا، والله يسهل على اي بنت هكذا، الله يسهل عليكم كاملين. اللي باغا تزوج اختي الله يعطيها الزوج الصالح، واللي باغا الوليدات الله يرزقك اختي بالذريه الصالحة ان شاء الله يا ربي في هاد الشهور المباركة يا ربي. يا ربي حن عليهم يا ربي، حن على البنات اللي باغين الوليدات، وحن على البنات اللي باغين الزواج حتى هما جالسين اختي غير في الدار. الله يسهل عليكم كاملين، والله يسهل على الوليدات هكا اللي عندهم الامتحانات ولا واقفين على شي concours، الله يسهل على الجميع يا ربي. انا كندعى معاكم وتنتوما كتدعاو معايا، ونديروا السبب، وربي هو اللي كيستجب الدعوات البنات. الله يسهل عليكم كاملات يا ربي. اي وحده بغات شي حاجة تحقق يعني في الامنية ديالها وفي قلبها وبغات توصل لواحد شي حاجة، الله يسهل عليها يا ربي، والله يسهل عليكم في وليداتكم. وان شاء الله راه النتائج راه دابا العطلة راه شادين البنات العطلة. المهم انا بناتي راه من نهار الاثنين البنات ما قراوش، يعني من نهار الاثنين ما قراوش، مشاو ولكن ما قراوش ورجعوا وقالوا لهم النتائج غدا، يعني غدا الخميس ولا الجمعة. المهم كانوا قالوا لهم الجمعة، ولكن مشات بنتي قال لها الحارس العام رجعي نهار الخميس. وان شاء الله ينجحوا وينجحوا وليداتكم. المهم حنا راه كانت هاد السيمانة كيدوزوا صحاب الساس، ديك السيمانة كانوا صحاب التاسعة، وهاد السيمانة هادي دابا هادي كانوا دوزوا صحاب السادسة البنات. ايوا الله يسهل على وليداتكم يا ربي، ينجحوا وتفرحوا بهم ان شاء الله، ويجيبوا شي نقاط زوينة، وحتى لما جابوا شي نقطة زوينة شجعوهم، ما تغوتوش عليهم، غير شجعوهم وقولوا لهم زيدوا للقدام ان شاء الله، وهكذا، وقولوا لهم شي كلمة زوينة. ما ننصحكمش انكم تغوتوا عليهم ولا تعايروهم ولا تضربوهم ولا شي حاجة. المهم ضروري الزيار شوية، وضروري هكا تهضري مع بنتك او ولدك، ولكن غير ما تغوتيش عليه. والعقبه للدورة الثانية ان شاء الله الاخيرة، ان شاء الله ينجحوا كاملين يا ربي. الله يعطيهم النجاح، الله يعطيهم النجاح يا ربي، الله يخلي لكم وليداتكم اخواتاتي، والله يحفظ لي انا بنياتي ويجيبوا شي نقطة ان شاء الله. المهم انايا بصراحة راه ما كنغوتش عليهم، وهذا. عندي شوية انا الاء ناقصه، عندي شوية انا الاء ناقصه، ونتمنى ان شاء الله تجيب شي نقطة زوينة اللي تفرحنا، والعقبه ليها الدورة الثانية ان شاء الله. الا ما جابتش مزيان في هاد الدورة الاولى العقبة ليها الدورة الثانية. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم كتجيب ليا 6 البنات كتجيبها، فهمتوا؟ ماشي ما كتجيبش ولا شي حاجة، كتجيب 6، ولكن كنبغيها تجيب، فهمتي، كنبغيها تجيب شي نقطة زوينة ان شاء الله. ايوا المهم هادشي اللي كاين. صافي جمعت معكم هنا بيت النعاس البنات، راه بدلت هاد ال couvre-lit كامل، حيدت المخدات، بيت النعاس راني غير ما كملتش معكم التصوير، راه حيدت هاد الزريبيه، حيدت البلاصة ديال جانا حتى هي، شطبتو من الغبرة وداكشي، راه شطبتو البنات كامل، وجريت هذيك ديال المراية حتى هي شطبتها. المهم كلشي شطبتو، درت واحد التشفيفه هكذا غير من الجناب من هنايا صافي، ورجعت ليه الحويجات ديالو. المهم غير ما شاركتش معاكم مع الفيديو، بدا التليفون بدا كيحبس ليا في الفيديو، حتى عاوتاني مسحت عاوتاني شي حاجة اخرى كانت عندي. ايوا الحمد لله، نتمنى ان شاء الله في المونتاج يعطيني qualité زوينة اختي، هادشي اللي كنتمناو. صافي قلت لكم كملت بيت النعاس، راه قلت لكم شطبتو ودرت له ديك تخميله خفيفة البنات. وكانت معايا هنايا، كانت معايا دعاء، هي كانت كتعاوني هكا في بيت النعاس وصافي. وصافي اختي هادشي اللي كاين. خملت معاكم هكا تخميله خفيفة لبيت النعاس صافي، وقاديتو البنات هادشي اللي كاين، وضربت لكم التصويره ليه، وشديت لكم هكا دعاء كانت كتجمع ليا حتى المراح، كنت قلت لها دوزي bye bye على المراح. ايوا صافي هنا دخلت، هذا راه روتين مسائي البنات، راه ماشي من الصباح، راه تا مول الغدا البنات، تا تغدينا وجمعت الماعن ديال الغدا وغسلت الماعن. ايوا عاد هكذا مشيت كنطوي في دوك الحويجات وجمعت معاكم بيت النعاس، يعني خملتو ديك تخميله هكذا خفيفة، فهمتوا؟ ايوا صافي. وجيت هنا للكوزينه، رجعت هذاك الزيتون داكشي كلشي درتو في البواطه، كان باقي عندي في الساشيه. وهنايا كان جاب لي راجلي، كانت خاصني البصله وبطاطا، كان جاب لي البصله وبطاطا، وجاب لي الجلبانه، وجاب هنا النافيل، وجاب المندارين صافي. وكل حاجة عاوتاني غنرجعها ان شاء الله لبلاصتها. ايوا هادشي اللي كاين اختي، كنحيدوها علينا هادشي اللي كاين غزاله ديالي صافي. النهار بصراحة روتين مسائي وعامر بالطاقة والحماس والنشاط اختي والحداقه، وشحال من حاجة صورتها لكم. ومهم فاش كنت كندير في العشيوه صورت لكم شحال من حاجة، ولكن بنتي كانت شدتني ما شدتش واحد البلاصة سميتها فيديو، شدت واحد عندي بحال دابا التليفون عندي فيها واحد جوج بحال شكل فيديو عندها سميات اخرين زعما كديري منهم فيديو، ولكن ملي كنجي المونتاج ما كيتقبلش ليا، كيتقبل فيديو يعني السمية ديال فيديو. دابا ملي كان التليفون الكاميرا خاصني نمشي نيشان الفيديو، ما نمشيش دوك السميات الاخرين. الا هي ما رداتش البال ووركات ليا على دوك السميات الاخرين، وفي المونتاج ما كيتقبلوش، فهمتوا البنات؟ في المونتاج ما كيتقبلوش. ايوا صافي. المهم في العشيوه اللي فاش غادي ندير معكم القتبان ان شاء الله بالكوربين، كان هنا جاب راجلي واحد الكوربينه وقطعها البنات، غير ما شاركتهاش معاكم. جاب واحد الكوربينه كبيرة البنات، راه قطعها وراني شديتها درتها هكذا، دابا نصورها معكم ان شاء الله. راني قطعتها هكذا طروفه ودرتها في ال congélateur، فهمتوا البنات؟ وقال لي راجلي بغى منها هكا القطبان، ايوا درت منها ان شاء الله هكذا القطبان. المهم غير فاش كنت كنزلق هكا في القطبان، تما فين بنتي ما رداتش البال، قلت انا راه صافي راه عارفه ديك البلاصة ديال الفيديو، الا دارت الجهة الاخرى راني حيت ملي كيصوروني كنقول لهم راه ما ديروش الجهة الاخرى، دوك السميات الاخرين ديروا فيديو، راه الا ما درتوش ليا فيديو ما غيتقبلش ليا في المونتاج. نيت ملي جيت كنمونطي معاكم دابا ما بغاوش يدخلوا ليا في المونتاج، عاد عرفت بان راه صوروني من دوك هما بحال شكل الفيديو ولكن عندهم السميات ديالهم، فهمتوا البنات؟ ايوا هادشي اللي كاين. صافي هنا غادي نرد كل حاجة هكذا لبلاصتها. غير شجعوني بال like ديالكم، وشكرا لكم البنات على التعاليق ديالكم الزوينة، وكتحفزوني كتقولوا كلمة في حقي وكتداعاو معايا، وحتى انا كندعى معكم البنات. الله يحفظكم ليا كاملين والله يجازيكم بالخير، وشكرا لكم اي بنت هكذا كتخلي ليا تعليق ديالها وكتدعى معايا بالشفاء العاجل، وبالشفاء العاجل هكا الزوج الكريم، وبالشفاء العاجل هكا شي اخ ولا اخت هكذا اللي مريضه. شكرا لكم البنات، الله يحفظكم ليا. وغادي نسول على واحد الاخت حورية من تطوان. نتمنى ان شاء الله حبيبه ديالي تكوني مزيانه، حيت كانت قالت لي راني مريضه بزاف مسكينه، يعني مريضه يعني فيها شي يمكن فيها شي مرض او شي مرض يمكن. كانت قالت لي راني مريضه بزاف بزاف اختي ودعي معايا. ولا كنتو عقلتو راه كانت يعني كتكتب لي غير بنتها سميتها سندس وهي سميتها حورية. كنتمنى اختي حورية تكوني مزيانه، تكوني بخير ان شاء الله، وطمنينا عليك واخا جبدتك حتى دابا. المهم نتمنى ان شاء الله راه كتبعني من الاول حتى الاخير. انا كنعرف خواتاتي الغزالات اللي كيتبعوني من الاول حتى الاخير، شكرا لكم. وكنقول اختي حورية نتمنى ان شاء الله حبيبتي تكوني مزيانه ونسمع لك اختي غير خبار الخير. خلات لي مسكينه في الفيديو اللي فات القلوبه وكتقول لي السلام عليكم. ايوا نتمنى ان شاء الله تكوني بخير اختي، وتكوني هكذا يعني تشافيتي. الا كنتي غير مريضه هكا بالبرد او لا فيك شي مرض اخر، كنقول لك حبيبه ديالي الله يشافيك ويعافيك لبنيتك. حيت قالت لي راني كانت قالت لي في واحد ال commentaire راني مريضه مرض صعيب وعندي غير بنيته وحده، داكشي علاش دابا كنسول عليها. ايوا هادشي اللي كاين حبيباتي. نتمنى ان شاء الله حورية تكون مزيانه وبخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، والله يشافيك حبيبتي والله يقعدك لبنيتك ان شاء الله، والله يعطيك غير الصبر حبيبه ديالي. هادشي اللي كاين. ايوا صافي هنايا البنات راه هذا هو الكوربين البنات اللي جاب راجلي. هادو غير جوج طروفه اللي كان خلا قال لي ديري لنا بهم هكذا القتبان، حيت الكوربين الكبير راكم عارفين البنات داك الكوربين الكبير كيدار منه هكا القتبان، فهمتوا؟ كيجي زوين بالقتبان، كتشرم ليه تشرمو ولا بحال ديال الحوت، كيجي فيه قتبان هكا زوين البنات. المهم مع جابها كبيرة صافي وقطعها ليا وخلاها جوج طروفه هادو. هنا راه كنقطع، راني جالسة هنا في المراح، كاين نيت كاين تا راجلي البنات. وهنا كنقول لبنتي مع هو كان جالس حدايا كان كيعاونني، كنقول لها ما تشديش على باباك حيت كان هنا كيهضر في التليفون، كانت جات واحد المكالمة. اما راه كان البنات كان خدام معايا تا هو كيقطع معايا. ايوا صافي قلت لها شدي عليا واحد القيطه هنايا. ايوا صافي هنا غادي نقطع ان شاء الله القطبان هنا ديال الكوربين البنات، كتجي زوينة هاد الكوربين هذا. المهم الا لقيتي الهبره ديال الكوربين ديريهم هكذا قطبان، راه عرفتي البنات كيجيو غزالين وصحيين. ايوا هادشي اللي كاين غزالات ديالي. صافي دابا غادي نمشي للكوزينه ان شاء الله وغادي نشرملهم معاكم. صافي هنا راه كملت التقطاع، مسحت الطبلة، درت ليها جافيل، عرفتوا شي 3 المرات وانا كنمسح وكندير جافيل، راكم عارفين مع ريحه الحوت راكم عارفين البنات. ايوا صافي صافي هنا غندير اختي التشرموله. هنا قطعت شوية ديال الربيع وغادي ندير العطريه البنات. هانتوما غادي ندير العطريه ديال الحوت، يعني غادي ندير البزار، غادي ندير الكمون، وغادي ندير الخرقوم الا سكينجبير اللي ما غاديش نديرو البنات. هنا غندير شوية ديال الخرقوم، راه شفتوني ما درتش بزاف. هنا غندير التحميره، غادي ندير هنا البزار واحد نص عاشق هكا ديال البزار، نص عاشق صغيرة. غادي ندير هنا واحد 2 معالق ديال الكمون، 2 معالق صغار ديال الكمون، هي معلقه كبيرة. صافي. والتحميره غادي ندير واحد بحال هكا 2 معالق النيت، 2 معالق صغار ديال التحميره. انا بنتي قالت لي خليني يا ماما تاني ندير معاك. ايوا صافي. ومليحه البنات هادشي اللي كندير في هذا في القطبان. ودرت شوية الخل ديال الحامض البنات، الخل هكا العادي او الحامض اللي عندك والملحه، وشوية ديال الزيت ليسيور. صافي. وغادي ندخل هنا قلت لها جيبي لي الخل الاخر حتى هو، باش راكم عارفين الحوت كيبغي حتى هو الحامض، بصراحة كيبغي الحامض. راه عندي الحامض غير ما درتوش البنات، غير ما عصرتوش، حيت عندي هذاك الخل ديال الحامض، داكشي علاش ما درتوش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم البنات درت الربيع، درت البنات نص عشقه هكا ديال البزار، درت 2 معالق هكا صغارين ديال التحميره، 2 معالق صغارين ديال الكمون، واحد الراس ديال المعلقة ديال الخرقوم، والمليحه البنات، والزيت ليسيور. ولا عندكم حتى البصيله ديروا البصيله البنات. انا هنايا ما كانتش عندي، ماشي ما كانتش عندي، نسيت البصله، فهمتوا؟ الا كانت عندكم البصله قطعوا واحد البصيله البنات صغيرة هكذا، ما كانتش عندكم ماشي مشكل، ماشي ضرورية. صافي البنات، هنا غادي يسالي الفيديو ديالي. هنا راه كنت هي فاش هنا صورتني بنتي، كنت كندير معكم القتبان، كنت كنشوي معاكم، يعني شحال من لقطة شداتها حيت كانت شاده ليا غير بيديها. صافي وصافي ما لقيتش الفيديوهات، هما ما بغاوش يتقبلوا ليا في المونتاج. هادشي اللي كاين. صافي هنا غادي يسالي الفيديو ديالي، وغنقول لكم نتمنى ان شاء الله هكذا يعجبكم. هادو هما القتبان ديالي كيجيو مشويين، راه صورتهم معكم البنات في التبصيل وهذا، ولكن ما شدتش ليا بنتي هكذا. ايوا صافي، المهم قبلوا عليا الغزالات ديالي. هذا هو العشيوه ديالنا، شاركتها معاكم. درنا القتبان هكا ديال الكوربين كيجيو يا سلام. الا كانت عندكم الهبره هكا ديال الكوربين جربوها البنات، هكا قتبان راه كيجيو غزالين البنات. صافي هنا راه جالسة كنشوي غير في المراحه البنات، وغنقول لكم السلام عليكم، نجيكم ان شاء الله فيديو جديد. احبكم في الله.